السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. حبيبات قلبي، جيت وما جيتش ويديا فارغين، جيت وجبت لكم معايا حاجة بزاف شابه. جبت لكم واحد الفرصة اللي رايحة تغير كامل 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 حياتكم. نقول لكم كملوا la vidéo للاخير parce que بزاف راكم تقولوا لي ابتسام حابين نخدموا، ابتسام est-ce que راكي تخدمي، est-ce que عندك شهرية؟ نقول لكم oui حبيباتي. شوفوا يا الزينات، انا راني نخدم وهاي لك البطاقة تاعي تاع الذهبية وهاو ال distributeur وهام لك الدراهم اللي راني نجبدهم ونصرف، والحمد لله يا ربي، واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. donc واذا راكم حابين تخدموا معايا مرحبا بكم يا البنات، وراني حنعاود نسجل من جديد وحبتكم كامل تكونوا معايا. وماشي غير انا اللي راني نخلص، حتى صديقتي راهي تخلص وكل شيء بالدليل. كملوا la vidéo البنات للاخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، اخواتي في الله، ان شاء الله كامل تكونوا في اتم الصحة والعافيه. شوفوا، كيما وعدتكم راني في la poste اليوم، ها راني في la poste، وها هو اللي قلت لكم امانه تاع vision. ها normalement انا خلصت 3 مليون. ها راح نحط قدامكم كلش بمصداقيه، وعقوبه لكل وحده ان شاء الله، وان شاء الله ربي يجعلني سبه في الفرحة تاع كل عائلة ان شاء الله يا رب العالمين. ها حبيبتي، ها شوفوا الخير، شوفوا الخير. كي نروح للدار ان شاء الله راح نعاود ندير لكم فيديو واحد اخر ونحسبهم انا وياكم ان شاء الله. شكرا حبيباتي، والله غير راني فرحانة بزاف بزاف، عقوبه لكل وحده ان شاء الله. البنات، قولوا لي وشكون فيكم اللي بتحبش تكون عندها cosmétique؟ شكون فيكم اللي ما تحبش يكون عندها دخل اسبوعي ولا دخل شهري ويكونوا عندها الدراهم وتقلش روحها وتشري كامل وش تحب؟ اللي راهي حابة يكونوا عندها كامل هذوما النجاحات، نقول لك حبيبتي واش راكي مراطيه، واش راكي مراطيه. البنات تعرفوني نحبكم ونجيب لكم غير الحاجة المليحه. هذه المرة يا حبيبات قلبي خممت فيكم، مادام راهو الصيف وتحبوا تشرو ال cosmétique و les produits، كيما عم بالكم كل شيء غالي وكامل، قلت وعلاش لا لا ما نوريش لحبيباتي هذا المشروع الرائع، فرصة علم وعمل يا حبيبات قلبي. على بالي بكم باللي كامل تحبوا تقراو ال français، l'anglais، l'espagnol، les langues. على بالي بلي حبيباتي كامل حابين يكونوا ناجحات في المستقبل. البنات، جبت لكم شركة جزائرية تاع أولاد وبنات بلادنا، هما مؤسسين التاوعها، وعندها مقرين يا البنات، معناتها عندها سجل تجاري، ال registre commerce كاين يا البنات. عندها المقر تاعها في قسنطينة في علي منجلي، عندها المقر الثاني في قسنطينة في بومبردس، وحتحل مقر واحد اخر في تونس. وراهي ماشية هذه الشركة نحو العالمية يا حبيبات قلبي. شوفوا عبالكم تضربوا فيها عصفورين بحجر، تقرا وتتعلموا en même temps تزيدوا تخلصوا. شوفي، اللي حبت تقرا راهي قرات، اللي ما حبش تقرا تخدم فيها برك وترجع تخلص خلصة أسبوعية تلحق حتى 20 مليون في السمانة. وعلاش لا لا، انتي وشطارتك يا حبيبتي. كما قلت لكم البنات، هذه الشركة تاع ولاد وبنات بلادنا اللي فيها كما قلت لكم تقدم دروس خصوصية، تقدري تقري ولادك في هذه العطلة. كاين سوروبان، كاين تاع ال primaire، تاع ال CEM، تقدري تقري حتى تاع ال lycée، كاين تاني تاع البكالوريا، surtout اللي ولادها العام جاي يقريو الباك ولا، تقدري تراجعي لهم غير من دوكا. وتاني كاين ليك تحبي تتعلمي les langues ليك لولادك، وتاني كاين ال résine اللي به تقدري تخدمي les plateaux miroirs، تخدمي les porte-clés، راهو tendance وداير حال هذا ال résine اللي به تقدري تدي بطاقة الحرفي وتقدري تفتحي وتدي قرض من الدولة وتفتحي وحدك حانوت. وتاني كما قلت لكم البنات، كاين من غير ال résine كاين تاني التجميل، الحلاقة، السروبان، هادو ما كامل راهم كاينين في هذه الشركة تاع اولاد وبنات بلادنا. ما تراطيوش وما تضيعوش هذه الفرصة الهايلة. حنخلي لكم الرابط تاع الواتساب في صندوق الوصف في تعليق مثبت. حنخلي لكم تاني les numéros تاع القاعدة تتواصلوا معاهم حين يزيدوا يفهموكم اكثر واكثر. وكي يزيدوا يفهموكم البنات، ما تراطيوش ودخلوا وخدموا معاهم واسترزقوا، والرزق على ربي سبحانه. surtout كي عادت شركة حقيقية جابوها في عده حصص تلفزيونية في القنوات التلفزيونية الجزائرية. وش راكم مضيعين يا البنات؟ هيا اشتروا كامل حبيباتي. على الاقل في هذه العطلة راكم رايحين تقريو وليداتكم وتقراو نتوما تاني وتستفادوا وتتعلموا وتتثقفوا. كيما عم بالكم دروس خصوصية برا راهم grave غاليين، حصة برك ب100 mille ولا، وزيد السخانه ولادكم يديبلاسيو والقوايل وكاع. علاش لا لا ما تشرو لهمش نتوما هذه المنصة اللي حتبقى لكم عام complet بثمن رمزي جدا، ماشي كيما برا يديروا لهم غالي، نتوما راكم حين تشروه بثمن رخيص، au même temps راكم حين تزيدوا تخدموا، au même temps تزيدوا تخلفوا دراهمكم اضعاف المضاعفه. نقول لكم ما تراطيوش الفرصة يا البنات، وتواصلوا مع القائدات حين يزيدوا يفهموكم اكثر واكثر. بنات، حنايا كامل مثلا نروحو نفطروا عند بيتزيريا ولا تعجبنا هذيك البيتزيريا، تعجبنا المعامله، نروحو نديرو لها publicité اللي هو اشهار. نتلاقاو هكا مع جماعة ولا لاهلنا لاقربائنا ونقولوا لهم voilà شوفوا رانا رحنا لواحد البيتزيريا ماكلتها بنينه وهايله، رانا درنا لها الدعايه. الناس كامل اللي قلنا لهم على هذيك البيتزيريا يروحوا ياكلوا عندها، فهمتوا؟ تما رانا درنا لها اشهار. واللي بعثناهم لقاو المعاملة صح top du top، لقاو الماكلة بنينه، لقاو كل حاجة هايله. Alors واش يديروا هادو الجماعه؟ هما تاني بدورهم يزيدوا يديروا publicité، يزيدوا يلقاو جماعة واحدة اخرى ويقولوا لها voilà كاينه بواحد البيتزيريا المعاملة تاعها top du top، الماكلة تاعها بنينه نظيفة هايله، ننصحكم تجربوها. يزيدوا يروحوا يجربوا وتزيد تعجبهم المعاملة ويزيدوا يحكيوا لجماعة واحدة اخرى ويزيدوا يجيبوا ناس واحد اخرين. شفتوا كيفاش البنات هذه الخدمة كيفاه دايره؟ شغل انت ديري publicité وواحد اخرين يديروا publicité وتبقى هذيك la publicité تمشي. بصح كاينه حاجه، هذاك مول البيتزيريا ما على بالوش باللي انت هي اللي درتي له هذيك la publicité، alors ما ربحتي والو، ما عطاك دراهم، ما كليتي باطل، ما ديتي دعوه الخير، ما والو. genre شخص مجهول انت اللي درتي له هذيك la publicité واللي بعثتي له هذاك الغاشي كامل تاع الناس. Par contre يا البنات، الخدمة اللي جبتها لكم الشركة هذه واش تقول لكم؟ تقول لكم ديروا لي la publicité وانايا مقابل هذيك la publicité ومقابل هذوك الناس اللي جبتيهم يشريوا عليا ويديروا عندي دورات تكوينيه، راني رايحة نعطيك عليهم عمولة اسبوعيه. و imaginez يا البنات نتيا تخدمي والفريق تاعك اللي راكي رايحة تكونيه هو الثاني يزيد يخدم ويزيد يدير الدعاية كيما درتيها نتيا، والفريق تاع الفريق تاعك كيف كيف. تخيلوها برك يا البنات. هنا الشركة حتخلصك على الاشخاص اللي دخلتيهم وعلى الاشخاص اللي دخلهم الفريق تاعك، معناها حتدي عمولة على واش دخلتي وعلى اللي زادوا دخلوا ناس معاهم، وتبقى تطلع لك العمولة تاعك لزوج وثلاثة والربعة والخمسة والسبعة، وتقدري تلحقي حتى ل20 مليون في الاسبوع. Yes يا البنات، انتي وشطارتك وانتي وما درتي الاشهار وانتي وما دخلتي ناس شاطرين معاك و yes يا البنات، من 7.5 ملايين حتى ل20 مليون. شكون عطاها لك يا حبيبتي؟ واش راكي تراطي؟ راه جاي الصيف والصيف طويل. او اليوم تبقاي شاده التليفون ديالك وتشوفي في التيك توك ولا طالعه وهابطه في فيسبوك ولا الانستغرام بلا فايده. نقول لك حبيبتي، هذاك التليفون الناس دخلوا منه العجب، هذاك التليفون الناس دخلوا منه الذهب، هذاك التليفون اللي بنات اللي شرات سياره، اللي بدلت الديكور تاع دارها، اللي شرات الذهب، اللي بعثت ماليها للعمره، اللي راحت للعمره، اللي خبات الدراهم للمستقبل تاعها، اللي شرات كبش العيد، واللي واللي واللي. ولا راكي حابة حبيبتي تنجحي، c'est pas trop tard ومازال كاين الوقت. نقول لك حبيبتي ادخلي في الرابط اللي حنخليه لك في تعليق مثبت وفي صندوق الوصف، ودخلي تصيبي القائده حين يزيدوا يفهموك في كل حاجه. ما تراطيش وما تضيعيش الفرصة يا حبيبتي، رانا في وقت تاع التجارة الالكترونيه، رانا في وقت تاع كل حاجة بالتليفون. Alors ما تضيعيش الفرصة وتدخلي وغير من دارك تخدمي وغير من دارك تدخلي دراهم، وراكي رايحة تولي قوية وراكي رايحة تولي امراة ناجحة في هذا المجتمع، وكامل حين يرجعوا يمدوا بك المثل. ما تراطيش حبيبتي، وكان ما جيتش نحبكم حبيباتي ما نجيب لكمش غير الحاجة المليحه. رانا نستناو فيكم البنات في ال groupe، ادخلوا في الرابط اللي خليته لكم ومرحبا بكم كامل، ونقول لكم سلام.